دونك اول حاجه اللي غادي ندير سي كو عندي هاد لا ماشين ويندوز اكس بي الماشين فيرتوال بعدا مانستالي فيها ويندوز اكس بي ديجا انستالي سي بون. هاد لا ماشين فيرتوال فيها ان سول ديسك دور واحد فيه 40 جيجا. دونك حنا باش نخدموا هادشي كله هاد لي فوليوم انسي دو سويت غادي نزيد واحد دو ديسك دور اخرين فيهم باغ اكزومبل كل واحد فيه واحد 100 جيجا ديسباس ديسك. متفقين؟ دونك كيفاش نزيد ان ديسك دور في اون ماشين فيرتوال؟ سي تري سامبل. تنمشي في ام سيتين اد اجوتي وي. دونك تيقول لك اش بغيتي تزيد اش من بيريفيريك. حنا بينا هارد ديسك نيكست سويفون فيرتوال ديسك دونك اي دي او ولا سكازي ولا اس ا نخليو حنا هذا باسكو il est recommandé suivant créer un nouveau. دونك تيقول لك واش بغيت كري ان نوفو ديسك ولا عندك ديجا ان ديسك بغيتي تمونطيه ولا بغيت تستعمل ديسك فيزيك. حنا بغينا نكريو ان نوفو ديسك فيرتوال. هنا لا كاباسيتي قلنا نديرو فيه 100 جيجا سويفون. هنا ممكن تسميه انسي دو سويت. دونك ها هو الاول تزاد نزيدو لو دوزيام نيكست 100 نيكست واخا مزيان عندي فينيش. اوكي دونك دابا ما ولا عندي دو ديسك دور سي بون ديسك 2 ديسك 3 انسي دو سويت. دابا غادي نلونسي لا ماشين ديالي نديماريها. دونك فاش نزيد لي ديسك دور في اون ماشين فيرتوال بحال يلاه شريت دو ديسك دور جداد خاويين ما فيهم حتى شي حاجه وبرونشيتهم في البيسي. اول حاجه تيجي للبيسي فاش طريق فوالا دونك il faut détecter هذوك لي دو ديسك دور. دونك غادي ديتيكتيهم هو الاول دونك بلوغ اند بلاي سا دير راه اوتوماتيكمون البيوس غادي ديتيكتيهم السيستم كذلك غادي ديتيكتيهم. دونك اون فا اتوندر ان بو ها هو غادي يطلع لنا هنا واحد شويه غادي يطلع لنا لي ديسك دور جداد. دونك فاش يديتيكتيهم لا دوزيام ايتاب اللي خصني ندير il faut les initialiser. شنو هي انيسياليزي؟ هو يتعرف عليهم السيستم ديكسبلوطاسيون باش يقد تيخدم معاهم. لاحظتوا هو تيديتيكتيهم بحال برونشيتي شي بيريفيريك جديد واضح. فوالا سي تيرميني. دونك اشنا هي لا كونسول اللي عطاتنا ويندوز باش يمكن نجيري هاد لي ديسك. دونك ويندوز قالت لك بلا ما تانستالي لا لوجيسيال لا حتى شي حاجه عندها واحد لوتيليتير كيتسمى جيستيون دو ديسك هو تتكلف لك باش تبارتيسيوني تفورماتي انسي دو سويت واضح. دونك باش تندخل لهاد جيستيون دي ديسك سي تري سامبل نمشي لديماري بوست دو ترافاي ندير عليه بوطون دروا جيري ونمشي لجيستيون دو لورديناتور وتنمشي ديريكتومون فين جيستيون دي ديسك. ها هي جيستيون دي ديسك. لاحظ معايا اون فوا وركت على جيستيون دي ديسك اش عطاني خرج ليا هاد لاسيستون دينيسياليزاسيون واضح. ديتيكتا كونكوا راه كاين واحد دو ديسك دور خصو انيسياليزيهم يتعرف عليهم باش يديتيكتيهم. نقول له سويفون تقول له شنو هما لي ديسك اللي بغيت انيسياليزي نقول له واحد وجوج سويفون. تقول لك واش بغيت كونفيرتيهم لا ما بغيتش نكونفيرتيهم ديناميك نخليهم هكا نيت سويفون تيرميني. دونك هما لي دو ديسك ديالي فيهم ان اسباس كومون il est non alloué. qu'est-ce que ça veut dire non alloué? ça veut dire ما كاينه لا بارتيسيون لا حتى شي حاجه واضح. ما كاين لا بارتيسيونمون بدا ما دارش داكشي علاش يعطي نون الو. دونك لاحظ معايا لي ديسك ديال راهم ما كاينين غندخل البوست دو طرافاي كاين هنا شي غير السي ما كاينش دونك ما معروفش بحال ما كاينش. دونك كيفاش غادي ندير باش يتعرف عليه لو سيستيم؟ دونك اول حاجه اش تلاحظ هنايا دونك الديسك دور الي دو اش مكتوب هنا دو باز واضح. دونك ديسك دور باغ ديفو تيكونوا دو باز سي بون لي ديسك دور تيكونوا باغ ديفو دو باز. دونك اش غادي نديرو اول حاجه اون فا كريي دي بارتيسيون. دونك هاد لو ديسك دور في ويندوز اكس بي اش من نورم دو بارتيسيونمون غادي نخدم بها واش الام بي ار ولا جي بي تي؟ ام بي ار.
دونك الا بغيت نعرف الديسك ديالي واش خدام ب ام بي ولا جي بي تي اش ندير؟ تنمشي فوق هنا فوق هاد البلاصه فين كاين الديسك تندير بوطون droit بروبريتي وتنمشي الفوليوم هو type de partition MBR enregistrement de démarrage principal c'est bon. دونك الا كان عندي الام بي ار شنو هما لي ليميت اللي قلنا؟ 4 لي بارتيسيون برينسيبال. لاحظ معايا نوفيل بارتيسيون سويفون. شنو هما لي بارتيسيون اللي عاطيني هنا؟ جوج بارتيسيون برينسيبال و بارتيسيون ايتوندو ياك. دونك حنا غادي نبداو بارتيسيون برينسيبال نشوفوا نيت واش 4 ولا ممكن نفوتوا. دونك كنكري الاولانيه غنعطيه فيها 10 جيجا 10 جيجا هي 10000 ميجا تقريبا. غادي نعطيو لا لتر هو il va lui attribuer هاد لا لتر اوتوماتيكمون او سويفون. تيقول لك واش بغيتي تفورماتي انسي دو حنا نقول ليه ما بغيت لا نفورماتي لا والو باش ندوزو هادشي دغيا. سويفون نكري لا دوزيام بارتيسيون 10 جيجا suivant ne pas formater suivant terminé. La troisième suivant ne pas formater suivant terminé. La quatrième donc هاني قالت 4 ديال لي بارتيسيون في هذا لو ديسك هذا لي نيميرو ديالو 1. دونك شوف معايا واش ممكن نزيد اون بارتيسيون. انت بوطون دروا غريزي ما بقاش عندي الحق ندير شي حاجه صافي. دونك هاد ليسباس هذا اللي خاوي هنايا صافي ضاع ما يمكنش باقي دير به شي حاجه. دونك شنو هو الحل؟ قلنا شنو هما الحل؟ هو نخدمو بلي بارتيسيون ايطوندو. دونك الا بغيت نخدم اكثر من 4 ديال لي بارتيسيون تنخدم سكون ابل لي بارتيسيون ايطوندو. دونك اش خصني ندير؟ دونك الحل قلنا شنو هما لي سيناريو اللي كاينين؟ اما 3 ديال لي بارتيسيون برينسيبال وحده ايطوندو ولا جوج برينسيبال وحده ايطوندو ولا وحده برينسيبال وحده ايطوندو. هادو هما لي سيناريو اللي عندي متاحين في لو ميم ديسك فيزيك. دونك حنا غادي نديرو 3 برينسيبال وحده ايطوندو. دونك غادي نسوبريمي هاد لا بارتيسيون هاد الاخرانيه اش سوبريمي فوالا. دونك شحال عندي هنا بارتيسيون برينسيبال 3. دونك هنايا ممكن نكري اون بارتيسيون ايطوندو هاي. دونك سويفون غادي نبدا كلها ردا بارتيسيون ايطوندو سويفون تيرميني. دونك لا بارتيسيون ايطوندو لاحظ معايا هاني قد زيدها ياك. غادي نمشي للبوست دو طرافاي واش كاينه؟ انت كاين عندي او اف جي او اف جي ولكن لا بارتيسيون ايطوندو ما كايناش. امتى تتولي تطلع عندي؟ خصني تنكري فيها سكون ابل خصني تنردها ليكتور لوجيك. لي ليكتور لوجيك هما اللي تيديتيكتاو بار لو سيستيم ممكن نحط فيهم لي دوني. دونك خصني نبارتيسيونيها. لاحظ معايا بوطون دروا اش عطاني؟ كريي ان نوفو ليكتور لوجيك. ان نوفو ليكتور لوجيك سويفون ليكتور لوجيك وي باغ اكزومبل ندير فيه 10 جيجا حتى هو سويفون ne pas formater suivant terminé. هاني قاد جيت ان ليكتور لوجيك. شحال من ليكتور لوجيك قال لك ممكن تقاد؟ هاو شحال الماكسيموم 23 ليكتور لوجيك ياك 23. دونك هنايا بقى غادي تدير في لي ليكتور لوجيك حتى يتقاد اما ليسباس ولا يتقاداو لي لتر. لاحظتي معايا ها هنا ديباسينا العدد اللي قلنا. شحال عندي دابا بارتيسيون هنايا 5 كون نزيد 6 و7 و8 و9 سون بروبليم. لا غنشوفو في لي زوطر سيستيم سي بون. باين هادشي ديال لي بارتيسيون مزيان. دابا هاد العدد هذا اللي قلنا 4 بارتيسيون في لو ميم ديسك فيزيك ça veut dire الا جيت للديسك نيميرو 2 حتى هو راه عندي الحق في 4 ديال لي بارتيسيون برينسيبال اخرى. مفهوم؟ هذا راه خلط بعض المرات تيوقعوا فيه تيتسحبوا فاش تقول عندك الحق في 4 ديال لي بارتيسيون برينسيبال ça veut dire في الاورديناتور كامل. لا في شاك ديسك دور فيزيك. شريتي ديسك دور اخر جديد راه عندك فيه الحق في 4 لي بارتيسيون واحد اخرين. شريتي واحد اخر عندك فيه 4 لي بارتيسيون سي بون. مفهوم؟ دونك انتوما هنايا ها هي لا بروف فوالا عاطيني لا مان باش نكري اون بارتيسيون برينسيبال نديرو فيها 4 جيجا باغ اكزومبل. سي بون.
مزيان الشباب باين لكم؟ دابا هاد لا بارتيسيون باغ اكزومبل ناخذ لا بارتيسيون او الا مشيت ليها هنايا في البوست دو طرافاي واش ممكن نحط فيها لي دوني؟ لا انت شوف ندير لا دوبل كليك اش يعطيني تقول لك بعدا خصك تفورماتي هاد لا بارتيسيون عاد ممكن تاكسيدي ليها دونك وتحط فيها لي دوني واضح. دونك شحال فيها في لا كاباسيتي 10 جيجا وي. دونك الا فيها 10 جيجا اش من سيستيم دو فيشي ممكن نفورماتيها به؟ لاحظ معايا تعطيني لا ميم فورماتي بالفات والان تي اف اس بجوجهم. دونك نفورماتيها باغ اكزومبل بالفات انا الا بغيت نعطيها السميه نعطيها باغ اكزومبل نسميوها داتا ديماري اوكي اوكي ها هي. دونك هنا ممكن نحط لي دوني لاحظتوا جو بو mettre les données c'est bon. دابا هنا واش ممكن نكري ان فيشي فيه باغ اكزومبل اكثر من 4 جيجا؟ واش ممكن نحط ان فيشي فيه اكثر من 4 جيجا وي و نو؟ ها شنو ولي شحال فيه؟ تيسجل فيه 10 جيجا. غنجرب اش قلنا في الفات 32 شنو دونك نلونسيو l'invite de commande تنلونسيو en tant qu'administrateur غنحاولوا ندخلوا البيرو donc voilà le lien. ماشي مشكل donc تابع. Donc on va essayer de créer حنا واحد de fichier تابع. نكريو un fichier avec la commande fsutil. هاد la commande bien sûr عندها بزاف ديال les options من بينها ممكن نكري انا واحد لو فيشي بلا طاي اللي بغيت. اوكي دونك fsutil donc la commande c'est fsutil file, comme quoi je veux créer un fichier. Create new ça veut dire nouveau fichier, créer un nouveau fichier. Fin bit créer donc c'est deux points fichier la taille dielto 100 mégaoctets .txt donc السميه ديالو هي هذه. دونك حنا غادي نديرو فيه دونك 100 ميغا هي هذه. دونك شحال فيها 3 دونك 3 في 3 دونك 10 المليون ياك 10 المليون ديال لي 10 مليون دو بيت سي صا. دونك حنايا غادي نديرو فيها 4 جيجا دونك غادي نديرو فيه 5 جيجا دونك 5 هنايا ونزيدو 3 الزيروات
دونك زدت شي زيرو تيبان ليا. دونك لاحظ معايا لو فيشي a été créé. دونك غادي نمشيو نقلبو عليه. سي لاحظ معايا شحال فيه هذا الفيشي هذا، شحال فيه 5 جيجا. اوكي 5 جيجا. دونك الثقل ديالو الوزن ديالو تجي 5 جيجا. دونك غنهزو هاد الفيشي ندير ليه كوبي وغادي نديه فين لهادي وندير ليه كولي باش يقول لي impossible de copier le fichier 100 méga octet. بون انا سميه ديالته 100 ميجا. فوالا حيت قلنا حنايا لا ماشي الام بي اس فات 32 ما يمكنش تحط فيه دي فيشي اكثر من 4 جيجا. على بروف هاي سي بون. ها انا تيقول لك راه بحال الديسك ديال انت راه عامر، انت راه الديسك ديال شحال فيه؟ فيه 10 جيجا. ها هو فوالا كنقل 3 جيجا 4 جيجا. ولكن انت تيليشارجيتي شي فيشي فيديو كيف تقسمو متفقين. دونك هذا هو الفات 32. لاحظتوا معايا دونك لا كوموند ها هي تتنقلوها. بون هي راه كاينه في لا فيديو ولا ما نبقاو. دونك اف يوتيل فايل كرييت نيو انسي دو سويت. داكشي علاش درنا فيديو باش ما نبقاوش نتعطلوا. On va voir ça après. Oui, ممكن. Pardon? في لي سيستيم كاملين ويندوز 7 ويندوز 10. يلا تنقادو فيه دابا. دونك انتبه معايا الله يرضي عليك انتبه. دونك كاين شي كيسيون في هادشي؟ دونك انتبه معايا كاين شي كيسيون في هادشي باين. دونك شفنا دابا لي بارتيسيون برينسيبال بارتيسيون étendue un disque dur qui est de base et qui utilise la norme MBR Master Boot Record. C'est bon. شفنا les partitions étendues et les lecteurs logiques ainsi de suite. دابا بالنسبه لا كاباسيتي دونك الفورماتاج ديال هاد لي بارتيسيون هادو. دونك لاحظ معايا باغ اكزومبل ناخذوا هاد لا بارتيسيون هادي هاد كريي هاد لا بارتيسيون étendue ونكريو فيها ان ليكتور لوجيك اللي فيه. لاحظ معايا غادي ندير بلو بريسيزيمون شوف معايا غادي ندير فيه 30 جيجا. اوكي 30 جيجا عطاو لا لتر. شوف معايا هنايا تعطيني لا بوسيبيتي نفورماتي ب 32 فات 32 وبالان تي اف اس. لاحظ معايا غادي نجي نعطيه 33 جيجا وغادي ندوز وغادي نجي لهاد البلاصه تولي تعطيني لان تي اف اس. سي بون. دونك نورمالمون في لو كور قال لك الفات 32 تيمشي حتى ل 2 تيرا. il peut formater des partitions حتى ل 2 تيرا. هذا بالنسبه لو كور هادشي اللي تحتفظوا به نتوما. بالنسبه لا براتيك شفتو تفوت 32 جيجا هو براتيكمون سي بون. تضحك ضحكنا معك اودي. ها وانت مفهوم الشباب؟ دونك لا كيسيون فين كاينه سي او نيفو ديال لا كاباسيتي ديال لو ديسك دور واش جو بو لو فورماتي اون تي اف اس ولا الفات 30. دونك هنا il est formaté. دونك اش من بارتيسيون هادي بارتيسيون كا. دونك لا بارتيسيون كا لاحظ معايا نفورماتيه باش بالان تي اف اس. نكتبوها فين ان تي اف اس. سي بون. دونك هاد لا بارتيسيون ممكن نحط فيها لو فيشي اللي قلنا قبيله. ها هو لو فيشي اللي فيه شحال 5 جيجا. ها هو تيتكوبيا سون بروبليم.
حنت ان تي اف اس لاحظتوها. دونك ديك القضيه ديال اللي كتبناها تما لي فيشي راه كوريكت. من اش ناحيه؟ Maintenant, on va voir la deuxième partie. C'est les disques dynamiques. Hein? La deuxième partie, qui est le donc disque dynamique où on les volumes. On parle plus de partition. Donc, باش يمكن نحول هاد لي disques durs dynamiques. Donc, باش نخدموا حنا بلي volumes, on supprime هاد لي partitions كاملين باش نخدم des disques à zéro. Donc, كيف تشوفوا إلا بغيت نسوبريمي une partition étendue خصني نسوبريمي كاع لي ليكتور اللي فيها عاد ممكن نسوبريميها هي. لاحظتوا بقى لنا هذا اي فوالا. دونك دابا هاد لي دو ديسك دور بين نكونفيرتيهم ديناميك. في ويندوز اكس بي خصني نديرها انا اوتوماتيكمون، خصني نديرها انا مانيويلمون. دونك بوتون دروا كونفيرتير اون ديسك ديناميك. تقول لك اشنا هما لي ديسك اللي بغيت كونفيرتي اون ديناميك. لاحظ معايا الترقيم بعدا راه مهم هاد الترقيم هذا. الديسك الاول اللي تيكون برونشي تيكون النيميرو ديالو زيرو، الديسك اللي تيتبعو تيكون النيميرو ديالو واحد عاد جوج. دونك علاش هذا مهم هاد الترقيم تعرفو؟ حيت بارفوا فاش يخسر لك البيسي تدبي تخدم باغ اكزومبل ايرينز بوت ولا دي لوجيسيال تخدم ولا لانفيت دو كوموند، فاش تعطيك تتقول ليه ليستي ليا لي ديسك اللي كاينين تعطيهم لك بهاد السميه هادي ديسك 0 ديسك 1 ديسك 2. دونك انت الا ما كنتيش عارف ان الديسك 0 راه هو الاولاني يتصعبك شي حاجه اخرى ولا متفقين. دونك تمشي تصدق دير الفورماتاج ولا شي حاجه الديسك ماشي هو اللي بدل. دونك حنا هاد لي دو هما اللي بين كونفيرتيو. اوكي دونك اون فوا تنكونفيرتي لي ديسك دور ديالي الديناميك، لاحظ معايا فاش ندير بوطون دروا واش باقي تعطيني كريي نوفيل بارتيسيون، تعطيني نوفو نون ديال اش لو فوليوم، تتبقى شي حاجه سميتها بارتيسيون. سويفون اشنا هما لي فوليوم اللي ممكن ندير؟ سامبل فراكسيوني اغريجي بار بوند. دونك سامبل سي بحال اون بارتيسيون سي اون زون دو ستوكاج حتى هي مستقله لذاتها، ممكن تفورماتيها ممكن دير بها كلشي. اللي زايد على هاد لي فوليوم سامبل سي كو ممكن نمددو، واضح ممكن ندير ليه تمديد. الوغ كون بارتيسيون برينسيبال بحال هكا لاحظ معايا في ويندوز اكس بي ما يمكن لياش نزيد فيها ولا نقص منها. لاحظتوا ما عرفتيش. دونك هنا اون فا كريي هذاك لو فوليوم سامبل، غنعطيو باغ اكزومبل لا كاباسيتي واحد 20 جيجا. suivant ne pas formater suivant terminé. دونك هو تكري عندي ان فوليوم سامبل. دابا هاد الفوليوم عمر بغيت نزيد فيه وبغيت نبقى ديما في لا ميم بارتيسيون سي بوسيبل. عند جوج حالات، اما نزيد في لو ميم ديسك دور دونك غادي ندير بوطون دروا ايتوندر لو فوليوم. ها هي لاحظتوا ايتوندر لو فوليوم، étendre le volume. هنا تتقول ليه لو ديسك سيليكسيون فين بغيت دير ليكستونسيون ديال لو فوليوم. دونك في لو ميم ديسك دونك ديسك 1 هو فين كاين حنايا، وبغيت نزيدو باغ اكزومبل واحد 20 جيجا اخرى. سويفون تيرميني. لاحظ معايا لا ليتر اللي عطاه نفسها، عطا لهذا او عطا لهذا حيت التمديد ديالو. دونك الا مشينا للبوست دو طرافاي واش غادي يبان عندي دو ديسك واحد. شحال لا كاباسيتي ديالو؟ بيان سور لا كاباسيتي ما يمكنش تبان حتى نفورماتيه رابيدمون باش تبان لكم شحال نورمالمون غادي نلقاو. ها هي راه عطاه هنايا 36 جيجا دونك 40 جيجا 20 بلس 20 سي بون. دونك بوطون دروا بروبريتي على هاد لو ديسك شحال فيه 39 جيجا. دونك ممكن نعاود نيطونديه ثاني ونبقى غادي سي بون. دونك هذا سا سابيل ان فوليوم سامبل. دابا غنشوفو ان فوليوم اغريجي بار بوند. اغريجي بار بوند دونك اشنو هي اغريجي بار بوند؟ قلنا دونك غنسوبريمي هاد لي فوليوم
هما تسيبريما. لاحظ ما سيبريميتي واحد فيهم تسيبريماو بجوج حيت عندهم نفس لا لتر بحال لا بارتيسيون كامل. دابا هاد الجوج هادو بغيت نجمعهم في ديسك ديال واحد يبانو عندي واحد اغريجي بار بون. دونك ديسك 1 و ديسك 2. دونك غادي ندير بوطون دروا نوفو فوليوم سويفون غنقول ليه اغريجي بار بون سويفون. تيقول لك مع من بيت ليي نقول ليه مع ديسك 2 اجوتي. ها هما لي دو ديسك اللي بيتهم متليا. سويفون سويفون ne pas formater suivant termine. لاحظتهم هما يجمعهم بجوج. دونك الا مشيت للبوست دو طرافاي او شحال عطاني هنا 100 زائد 100 هي شحال؟ هي 200 جيجا. الا عندي ان سول اسباس فيزيكمون شحال عندي من ديسك دور؟ عندي جوج. لوجيكمون تيبان بحال عندي ان سول. فاهمين؟ ممكن نجمع حتى 3 حتى 4 لي ديسك تاع شحال ما بغيت. نولي نقاد دي اسباس كبار ان سول بارتيسيون. لا ما يتقاسوش هادو. علاش بيت فورماتي؟ راه عندك السيستم فين انستالي في لا بارتيسيون سي ديسك دور اخر. هادو دو ديسك دور معزولين. دونك الا درتي بون الا درتي نوفيل انستالاسيون راه غادي ديتيكتي هذاك الشيء. دونك غنسوبريمو حنا هاد لي فوليوم باش نديرو فوليوم فراكسيوني. دونك فوليوم فراكسيوني شنو هو؟ هو في الاصل تيكون فوليوم سامبل باغ اكزومبل فيه واحد 10 جيجا بحال هكا وعندي هاد الديسك ديال هذا عمر كله. اوكي وهاد او بغيت نعاود نبددا ولكن ما عنديش في نفس الديسك ديال. دونك شريت ديسك ديال اخر وبين درت تمديد ديال هاد لا بارتيسيون ولا ديال هاد الفوليوم في ديسك ديال اخر. دونك الا درتها هنا تنولي تنهضر على هو ايتوندر لو فوليوم سويفون. تقول لك فين بيدير ليه ليكستونسيون. شوف معايا في سيليكسيوني ديسك 1 ما كاينش حيت عامر. تقول لك سكي ديسپونيبل. تقول لك ديسك 2 راه ديسپونيبل راه خاوي ما فيه حتى شي حاجه ممكن دير فيه ليكستونسيون. نقول ليه واخا اجوتي. تقول لي شحال بغيت تاخذ من هذاك الديسك ديال؟ نقول ليه باغ اكزومبل 100 جيجا سويفون تيرميني. لاحظ معايا لا كولور كي تبدلات. علاش؟ حيت وليت تنهضر على دي فوليوم فراكسيوني. ها هو لا كولور هاد لا كولور روز ولا je sais pas, c'est volume fractionné. Donc امتى تنهضر على فوليوم فراكسيوني؟ فاش نكون عندي واحد لو فوليوم في واحد الديسك مرتبط مع ان اوتر فوليوم في ديسك ديال اخر فيزيك. دو ديسك فيزيك تنهضر عليهم. سي بون. دونك هادشي اللي كاين لي بارتيسيون. اوكي كاين لي بارتيسيون برينسيبال ايتوندو تنحط فيها لي لوجيك لي ليكتور لوجيك. خدمت رديتو ديناميك تنوي تنهضر على لي فوليوم. شنو هما لي فوليوم اللي كاينين؟ سامبل فراكسيوني اغريجي بار. والصلاة على نبينا. لا فيديو. دونك عندي هاد لي ديسك دور دو باز غنكري فيهم واحد لا بارتيسيون رابيدمون سويفون برينسيبال ولا نيمبورت كيل بارتيسيون. نديرو فيها حنايا واحد 10 جيجا سويفون نعطيوها لا لتر او ونفورماتيوها باغ اكزومبل NTFS formatage rapide suivant terminé. Le formatage en cours. Voilà. ندخلو دابا البوست دو طرافاي. ها لو فوليوم ولا البارتيسيون ديالتي هي غندير فيها دي دوني rapidement un dossier par exemple un fichier un autre fichier. هاد لو فيشي نكتب فيه شي حاجه rapidement enregistrer. دونك لا بارتيسيون ديالتي عامره هاد فيها دي دوني. دونك هاد الديسك هذا واحد الوقيته بغيت نخدم انا بلي فوليوم ما بقيتش بنخدم لي بارتيسيون هكا بنخدم دي فوليوم. دونك خصني نكونفيرتيه ديناميك ولكن عندي لي دوني واش غادي يشكل ليا خطر على لي دوني. تيقول لك لا الا بغيت دوز من دو باز ديناميك ما كاينش مشكل لي دوني ديالك سون كونسيرفي. لا بروف هي هادي كونفيرتير اون ديسك ديناميك. اش من ديسك بينا كونفيرتير رقم واحد. اوكي كونفيرتير وي وي فوالا ها هو تكونفيرتا.
غنمشيو للبوست دو ترافاي ندخلو ل او لي دوني ديالي كاينين ما تنسفاش مزيان جوسكا بريزون متفقين دابا العكس بين ندوز من ديناميك بين نحولو لدو باز لاحظ معايا هذا دابا ديناميك بيتردو دو باز لاحظ معايا سي غريزي ما يعطيكش لا ما تردو دو باز امتى ممكن تردو دو باز لا خصك تسوبريمي كاع لي فوليوم اللي كاينين خصو يولي كله نون الوي عاد يعطيك لا ما باش تردو دو باز دونك شنو معنيتها خصني نسوبريمي هذا الفوليوم الا سوبريميتو مشاو لي دوني دونك سوبريمي لو فوليوم وي دابا لاحظ معايا ها هو عطاني كونفيرتير اون ديسك دو باز سي بون دونك لا رègle سي تري سامبل من دوزن دو باز ديناميك les données sont conservées من dynamique de base les données ne sont pas conservées علاش انت خصني نسوبريمي ديك لا بارتيسيون لا داك الفوليوم سي بون بقات حاجه وحده بالنسبه لي سيستيم دو فيشي دونك نوفيل بارتيسيون رابيدمون برينسيبال نديرو فيها جيجا suivant formatable NTF formatable FAT32 تابع معايا formatable FAT32 suivant terminé donc ها ها هي formateta pardon بالفات 32 سي بون دونك هذا الفوليوم هذا دابا اش كاين فات سي بون غنحط فيه دي دوني فوالا ها فات 32 حطينا فيها دي دوني دابا هاد لا بارتي هاد فات 32 بغيت نخدم انا بدوك لي زافونتاج ديال الان تي اف اس كي تتعرفوا فات 32 ما فيهش لا سيكوريتي ما فيهش الكوطا ما فيهش ياك شي شفنا في لي زافونتاج ديال الان تي اف اس دابا الفات 32 واش ممكن نحولو لان تي اف اس بلا ما يضيعوا ليا لي دوني حيت كاينين دي دوني دونك واش اون بو فير هاد لا مانيب دونك الا مشيت قلت ليه سيستيم فيشي ان تي اف اس بهاد الطريقه هادي غرافيكمون ودرت ليه اوكي دونك انا دار ان فورماتاج تابع معايا دونك هو سالا الفورماتاج ندخلو بوست دو ترافاي لي دوني مشاو دونك غنردوه فات فورماتي ردوه فات كي كان دونك تيقول لك لا كيسيون هي واش كاينه اون سوليوشن باش ندوز من الفات للان تي اف اس حيت فيه دي زافونتاج بلا ما يمشيو ليا لي دوني هادي هي لا كيسيون اسكو هي اون سوليوشن وي كاينه اون سوليوشن ولكن ماشي غرافيكمون سي نخدمها بلي كوموند اوكي كاينه لا كوموند convert qui permet de convertir un système de fichiers un système مناش من الفات للان تي اف اس ماشي العكس واضح donc la commande bien sûr on lance l'invite de commande en tant qu'administrateur ok le volume اللي بغينا نكونفيرتيو هو E c'est bon la lettre ديال E donc غادي نلونسيو la commande convert ها هي la commande convert تعطيها le volume اشنا هو le système de fichier لاش بغيت دوز ainsi de suite donc حنا غادي ندير لها rapidement convert سميت le volume هو E de point اشنا هو /fs de point ntfs السيستم اللي بغيت ندوز ليه انا ممكن تزيد دي كوموند باغ اكزومبل /x ça veut dire بعض المرات داك لا بارتيسيون ولا ديك لا كلي ما تتبيش تابليكي على هاد لا كونفيرسيون اش ندير تندير لها /x تنفورسيها هادشي اللي ما كاينش في الجرافيزم داكشي علاش هادشي ديال الام اس دوس لي كوموند ام اس دوس غادي نحتاجو ليهم كوم دي تكنيسيان اون مانتونونس حيت كاين دي كوموند تيفورسيو شي حاجه بزاف منها دوز بالجرافيك ديرها ما تدوزلكش ولكن ديرها بكوموند دوز متفقين دونك حنا غادي نديرو سون لا فورسي اونطري دونك انا عطاني اكسي ريفوزي
ماشي. دونك هنا ما خصو يعطينا فوالا. سي ان اكزيكوتي اون ادمينستراتور ان فيد دو كوموند. دونك غادي نرجعو تاني نديرو كونفيرت e دو بوين سلاش fs دو بوين ntfs اونتري. لاحظ معايا اش يقول ليا لو تيب دو سيستيم دو فيشي اي FAT32. هاد لا بارتيسيون راه فيها FAT32. Entrer le nom de volume en cours pour le lecteur E. Donc اسميت هاد le volume. Donc نقول ليه FAT32 entrée. Donc ما ديتيكتاش. Donc entrer le nom. Donc c'est FAT. كيفاش ندخلينو حنايا؟ كاين اسباس. Donc FAT espace 32. Voilà, tu dis que Convert n'a pas pu s'exécuter car le volume est utilisé par un autre utilisateur. On va supprimer le. Tu dis que je vais forcer le démontage. Oui. Voilà, tu dis la conversion. Voilà, la conversion est terminée. On va dire pause de travail. Le lecteur d'Yali, bouton droit, propriété, sauf le système جديد اللي ولا NTFS. Les données واش تمسحوا؟ ما تمسحوش. OK. Donc la commande c'est la commande convert, عقلوا عليها convertir. C'est bon, convert le nom ديال le volume واش ولا la lettre ديالو espace slash fs donc file system 2.ntfs. C'est bon. فاش تدير اونطري تيقول لك عطيني السميه ديال لو فوليوم الا كانت عنده شي سميه وتدخل.